السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميزيليف ديال ترون كومان بيوف. نلتقي في فيديو او لا بارتي 3 ديال فيديو ديال كور دو موفمون. داكوغ. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نشوفوا ليكواسيون اوغير ديال موفمون ريكتيلين يونيفورم. داكوغ. دونك قبل ما نتسرقوا ليكواسيون اوغير، يعني اوغير دو موفمون اللي هي كتخلع بزاف ديال التلامذ. متفقين؟ ركز معايا مزيان ان شاء الله، راه ما غتلقى فيها باقي حتى مشكل ان شاء الله. دونك ليكواسيون اوغير دو موفمون هي واحد ليكواسيون، c'est l'équation horaire du mouvement. هي واحد ليكواسيون كتكتب لها شكل واحد الدالة تآلفية. متفقين؟ واحد ليكواسيون اللي هي كتسمى x en fonction de t. واحد ليكواسيون ديال x en fonction de t يعني اش؟ يعني لابسيس en fonction du temps، يعني الأفصول بدلالة الزمن. متفقين؟ دونك هاد ليكواسيون هادي الا جينا نمثلوها راه غادي يكون المنحنى ديالها خصنا يعني x هنا غادي يكون هو x en fonction du temps، يعني x هو اللي غادي يكون في لي زوردوني بالمتر، و لو طون هو اللي غادي يكون في لاكس دي زابسيس. متفقين؟ بحال y en fonction de x. دونك هاد ليكواسيون اوغير هي واحد ليكواسيون ديال يعني ديال واحد الدالة تآلفية. متفقين؟ دالة تآلفية، والدالة التآلفية كنعرفوها كيكون عندها منحنى بحال هكا، يعني il ne passe pas par l'origine. متفقين؟ دونك هادي هي دالة تآلفية. دونك هاد ليكواسيون اوغير توجور كنديروها جوست في الموفمون ريكتيلين يونيفورم، جوست لو موفمون ريكتيلين يونيفورم. داكوغ. دونك شنو هو موفمون ريكتيلين يونيفورم؟ هو واحد الموفمون اللي لا تراجيكتوار ريكتيلين المسار مستقيمي، ريكتيلين هي مستقيمي يعني لا تراجيكتوار المسار مستقيمي، و يونيفورم يعني لا فيتاس اي كونستونت. موفمون ريكتيلين يونيفورم يعني راه لا فيتاس هنا تراجيكتوار ريكتيلين، تقريبا ريكتيلين، و يونيفورم كتعني ان لا فيتاس اي كونستونت. دونك فاش كتكون لا تراجيكتوار ريكتيلين الموفمون يعني لا فيتاس اي كونستونت، كنقولوا ان هذا الموفمون اي موفمون ريكتيلين يونيفورم، حركه مستقيميه منتظمه. وقلنا الى عقلتوا في الفيديو اللي فات ان المسافات لي ديستونس كيكونوا باركوري دون دي دوغري كيكونوا متساويين. المسافات اللي كيكونوا شاك طو كيكونوا بحال. دونك هاد لي ديستونس ام 0 ام 1 ام 2 الى اخره، ام 0 ام 1 ام 1 كتساوي ام 1 ام 2 كتساوي ام 2 ام 3 كتساوي ام 3 ام 4 اكسيتيرا. داكوغ. دونك هادشي ان شاء الله راه غنشوفوه في التمارين. دونك هاد ليكواسيون اوغير كندرسوها فقط الموفمون ريكتيلين يونيفورم، فقط بالنسبه للريكتيلين يونيفورم. دونك هاد ليكواسيون قلنا هي x en fonction du temps، ان x لابسيس x كيتغير خلال الحركه en fonction du temps، يعني لابسيس ديال المتحرك ديال الجسم اللي كيتحرك ديال الموبيل مثلا نسميوه اس. داكوغ. لابسيس ديالو فلاكس او اكس كيتغير اون فونكسيون دو طون. فاش كيتغير لو طون كيتغير اكس. هذه هي ليكواسيون خير. و اي لحظه بغينا مثلا فيها لابسيس كنلقاو لو طون، يعني بغينا مثلا لابسيس كنشوفوا لو طون اللي كيوافقها. متفقين؟ بغيت انا مثلا لابسيس في هاد اللحظه هادي، هاد اللحظه كندير الاسقاط وكنلقى لابسيس تو سامبلومون. بغيت انا لابسيس في هاد اللحظه كندير الاسقاط على هاد لا كورب ديال اكس اون فونكسيون دو طون كنلقى لابسيس. دونك هاد ليكواسيون كيفاش كتشكل على شكل اكس كتساوي في فوا تي بلس اكس زيرو. خصك تفهم كل حاجه منين جات. دونك غير اول حاجه غادي نقول لك ان هاد الجوج ما كنقلبوش عليهم، هاد الجوج اكس و تي ما كنقلبوش عليهم. علاش؟ هادو سو سون دي فاريابل. شنو هي فاريابل؟ يعني متغيرات يعني شي حوايج اللي كيتغيروا مع لو طون. قلنا الا تغير لو طون كيتغير اكس. دونك ما كنقلبوش على هاد الجوج. متفقين؟ هاد الجوج يعني كنحتاجوهم من بعد. متفقين؟ كنحتاجوهم من بعد لي كيسيون الاخرين. ولكن اول حاجه خصك تقلب على ليكواسيون اوغير دو موفمون، خصك تحطها ليا يعني ديال واحد الموفمون ديال واحد الجسم اس. دونك هاد الجوج ما كنقلبوش عليهم، كنقلبوا على هاد الجوج لانهم علاش؟ لانهم كونستونت، سو سون دي كونستونت، هادو ثابتين. دونك بويسك هذاك لا فيتاس كونستونت راه في تكون يعني عندها واحد القيمه معروفه، و اكس زيرو حتى هو تكون واحد القيمه معروفه. دونك لا فيتاس عطاني مثلا انكور كي سو ديبلاس افيك ان فيتاس مثلا ديال 5 متر بار سكوند بحال لا فيتاس ديال احمد. داكوغ. دونك هنا غادي نجي نعوض اوتوماتيكمون لا فيتاس عطاني هي اكس كتساوي 5 فوا تي. دونك اكس زيرو دونك في ما عنديش فيها مشكل، جوست خصني نكون نعرف لا فيتاس ديال الموفمون غادي نلقى غادي نعوضها اوتوماتيكمون هنايا. دونك هنا اكس زيرو كيتسمى لابسيس ا لوريجين. متفقين؟ كيتسمى لابسيس ا لوريجين. داكوغ. ا لوريجين دي طون لا ا لوريجين. دونك اكس زيرو كيتسمى لابسيس ا لوريجين.
شنو هو هاد لابسيس الوريجين؟ هو لابسيس ديال المتحرك او ديال الموبيل على انستون تي تيكال زيرو. سمع شنو قلت، اكس زيرو كيتسمى لابسيس الوريجين، كيتسمى لابسيس الوريجين يعني اش الوريجين دي طون، حنا كنقصدو بها لوريجين دي طون يعني ديال التواريخ. داكوغ، يعني اكس زيرو هو اش؟ هو اكس ديال المتحرك على لانستون تي كتساوي زيرو، يعني كتشوف المتحرك فين كان في لانستون تي كتساوي زيرو. عقل على هاد الكلمه هادي، كتشوف المتحرك فين كان في لانستون تي كتساوي زيرو، وكتعوض داك لابسيس ديالو في هداك يعني في هاد اكس زيرو. دونك انت لقيتي اكس زيرو، انت لقيتي يعني يكفي انك تعرف فين كان المتحرك في لانستون تي كتساوي زيرو. دونك غادي نعطيك اكزومبل، مثلا نرجعوا لهاد الشكل هذا. نفترضوا ان او لوريجين ديال ليسباس ديال لاكس او اكس ديال ليسباس او كاينه في ام زيرو، والمسافه اونتر ان بوين توجور هي 1 سنتيمتر. صافي ما نعقدوش علينا المساله. دونك عطاوني مثلا لوريجين دي طون، لوريجين دي طون قال لي ان لوريجين كاع غادي يكتبوا لي ان لوريجين دي طون il se trouve en M2. M2 هو لوريجين دي طون، لوريجين دي طون يعني اصل، حيت قلنا راه كاين اصل ديال الزمان واصل ديال المكان. لوريجين ديال طون كاين لوريجين ديال ليسباس. لوريجين ديال ليسباس عطاوها ليا هو ام زيرو، متفقين ماشي دائما يقدر يكون هو ام زيرو، يقدر يغيروا فيما بغاو، غالبا كيكون هو ام زيرو، ولكن يقدر يغيرها لك. لوريجين ديال لي طون قالوا لي ما كاينش في ام زيرو، كاين في ام 2. دونك هنايا تي كتساوي زيرو، كنجي انا الشكل كندير هنا تي كتساوي زيرو باش نعقل على ان لوريجين ديال طون. دونك هاد لو بوين هو اللي كيهمني انا في لابسيس هو اللي كيهمني في لابسيس دو على لوريجين. دونك اش قلنا ان اكس كتساوي هي في فوا تي بلس اكس زيرو. هاد جوج ما كنقلبش عليهم، اكس و تي لانهم فاريابل متغيرين. وهاد في مثلا قلنا نفترضوا ان لا فيتيس هي 5 متر بار سكوند، دونك قلنا في كتساوي 5 متر بار سكوند. دونك بقات لي اكس زيرو. اكس زيرو قلنا هي اكس ديال لانستون تي كتساوي زيرو. فين كاين تي كتساوي زيرو؟ كاين في ام 2، دونك هي اكس ديال لو بوين ام 2. دونك دابا خاصني نعرف الاكس ديال لو بوين ام 2 فين هو. لوريجين ديال سباس هو او، يعني هو ام زيرو. بشحال بعيده ام 2 على ام زيرو؟ بعيده عليه بجوج لي ديستانس، يعني بجوج سنتيمتر. دونك غادي نجي نكتب هي 2 سنتيمتر ولا بليس 2 سنتيمتر. دونك حنا ما كنخدموش بالسنتيمتر، كنخدمو بالمتر. دونك اكس زيرو كتساوي هي 2 فوا 10 لا بويسونس موان 2 متر. دونك هذا هو لوريجين، هذا هو لابسيس ا لوريجين. دونك غادي نجي نكتب ليكواسيون ديالي فينالمون اكس كتساوي هي 5 فوا تي في عوضناها ب5 فوا تي بلس 2 فوا 10 لا بويسونس موان 2. هذه هي ليكواسيون اوريت تو سامبلومون. دونك كنا كنقلبوا على اكس و تي و في و اكس زيرو كيتسماو يعني اكس زيرو كيتسمى لوريجين، يعني لابسيس ا لوريجين. متفقين؟ دونك كتقلب على لو بوين اللي فيها تي كتساوي زيرو اللي هي اصل ديال الزمان. كاين بوين اللي كيكون اصل ديال ليسباس، وكاين بوين كيكون اصل ديال لي طون ديال الزمان. دونك هذيك هي اللي كيهمنا. اكس زيرو هي لابسيس، راه كتقول لك واك عباد الله، راه ماشي هي ام زيرو، راه هي انا هي ام 2 ولا ام 3 ولا شوف شي بوين اخر. دونك على حساب فين عطاو لك في ليكزيرسيس. فاش يعطيوك في ليكزيرسيس يقول لك لو بوين فلاني هو لوريجين ديال طون، سطر على هذيك الجمله مزيان وانكادريها، لانه هو اللي غتجبد اكس زيرو، ماشي غتجبدو من ام زيرو ولا غتجبدو يعني من او. فابقين الا كان هو ام زيرو ديك الساعه مزيان راه غادي يكون كيساوي زيرو. دونك جيسبيغ راه كنعاود لانك باش تفهم، لانه كتلقاو مشكل في هاد لابارتي هادي. دونك هادشي اللي عندك عطاوك الشكل. نفترض نعطي اكزومبل اخر، اخر واخا ما خصش الفيديو يجي طويل، ولكن انا تايق انك غادي تفرج في الفيديو كامل ان شاء الله. دونك نعطيك اكزومبل اخر باش تفهم. عطاوني مثلا لوريجين ديال طون، عطاوني مثلا لوريجين ديال ليسباس هو مثلا هو ام 2. افترضوا ان عطاوني لوريجين ديال ليسباس هو ام 2. انا نحاول نخربقها شويه باش تفهم مزيان. عطاوني لوريجين ديال سباس، قالوا لي ان لوريجين ديال سباس هو ام 2، يعني اش؟ يعني ان او شنو هي او؟ هي لوريجين ديال لاكس او اكس. قالوا لي ان ام 2 هو اوريجين دي سباس. وقالوا لي ان ام 0 هو اوريجين دي طون، اوريجين دي طون. قلت لك شكون هو لوريجين دي طون؟ هو ام، هو اللي خصك تاثر عليه في يعني بوندون ليكزامان ولا مثلا في التمارين. داكوغ، دونك خصني ناثر عليه او ام 0 لوريجين دي طون، يعني هو فين لانستون كيساوي تي كيساوي زيرو. دونك غادي نجي لام 0 غادي نديرها هي تي كتساوي زيرو. داكوغ، دونك اكس ديالي كتساوي هي في فوا تي بلس اكس زيرو. دونك انا كنقلب على اكس زيرو. اكس زيرو هي ديال من؟
ديال لو بوين تي كتساوي زيرو، وشكون هي هاد لو بوين؟ هي اكس ديال لو بوين ام زيرو، ام زيرو هو اللي فيه تي كتساوي زيرو. دونك انايا باش نحسب لابسيس ديالو غادي نحسبو بارابور ا او، وفين هي او؟ قالوا لي ان لوريجين دي سباس هو ام دو، يعني ان ام دو هي او، وغادي نجي نكتب على ام دو هي او. دونك ام دو راه هي يعني لوريجين دي سباس، هي باش كنحسبو بارابور ليها لي زابسيس. اي بوين قبل منها لابسيس ديالو غادي يكون نيجاتيف، واي بوين بعد منها غادي يكون لابسيس ديالو بوزيتيف. داكوغ. دونك هنايا ام زيرو جات قبل هاد او، يعني قبل من ام دو بجوج ديال لي ديستونس، يعني بجوج سنتيمتر. دونك غادي تكون اكس ديالها هو ناقص جوج سنتيمتر. داكوغ. دونك هنا لابسيس غادي دير ليه هو ناقص دو فوا، يعني موان دو فوا 10 لا بويسونس موان دو متر. دونك جيسبيغ راك فهمتي الفكره دابا. دونك هاد جوج لي زيكزومبل كافيين. دونك هذا بالنسبه لي عطاك يعني انجسترومون، عطاك التسجيل. هذه هي الطريقه. دونك لا الطريقه الثانيه هو الا عطاك منحنى. دونك رد بالي البال الا عطاك المنحنى كيفاش غتجبد ليكواسيون اونغيغ. دونك هاد ليكواسيون اونغيغ في المنحنى راه كتمثل ليا، قلنا هي منحنى ديال داله تالفيه. هذه سيت اون كورف ديال فونكسيون افين. دونك هاد فونكسيون افين كتكتب على شكل ايكغيك كتساوي ا اكس بلس بي، وانا عندي اكس كتساوي هي في فوا تي بلس اكس زيرو. ايكغيك متغير، اكس متغير، اكس هنايا متغير، تي متغير. دونك اكس هنايا راه كتمثل ليا ايكغيك، و تي كتمثل ليا اكس. دونك عندي هذا هو ايكغيك، هذا هو اون فونكسيون دو اكس، كتكون الداله ديالو بحال هادي. هذا هو بي، هو هاد لو بوين هذا هو بي، و ا كنحسبوه بالكوفيسيون ديريكتور. ا كنحسبوه بدلتا ايكغيك على دلتا اكس. صافي غادي نكبر الشكل ولكن حتى نجي نخدم هنايا. دونك ا كنحسبوه بالعلاقه ديال دلتا ايكغيك على دلتا اكس، معامل موجه. متفقين؟ و بي كنجبدو مع هاد لو بوين كتسمى لوردوني ا لوريجين. متفقين؟ لوردوني ا لوريجين. دونك لا ميم شوز، هاد بي يعني راه هو اكس زيرو، وهاد في راه هو هاد الكويفيسيون ديريكتور هو ا. دونك غادي نجبدو بنفس الطريقه. دونك اكس زيرو غادي يكون هو بي، دونك اكس زيرو كنجبدو من هاد لو بوين، هي نقطه التقاطع ديال لاكس ديال لابسيس اكس معاياش مع لا كورف ديالي ديال اكس اون فونكسيون دو تي. هادي هي لا كورف اكس اون فونكسيون دو تي، هادي هي لا كورف ديال اكس اون فونكسيون دو تي اللي متفقين اللي كندرسو حنايا ديال ليكواسيون اونغيغ. دونك اكس زيرو كنجبدو من هاد لو بوين، يكفي انك تمشي لهاد لو بوين تجبدتي اكس زيرو. دونك ساهله بالنسبه لا كورب، ساهله انك تجبد اكس زيرو، ماشي بحال لونجسترومون. متفقين؟ بجوجهم راه ساهلين، هادي ساهل شويه. دونك هنا اكس زيرو كتجبدو من هاد لو بوين. دونك غادي نشوف هنا بشحال، مثلا الا كانت هنايا واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة. نفترض ان هادي كتساوي واحد قلنا هنا كاينه متر، صافي غادي نكتبو متر. هنا دو تخوا اكسيتيرا. دونك هنا مثلا نفترضو كاينه هنا 10، 20، وهنا بالسكوند. داكوغ. دونك اكس زيرو هو نقطة التقاطع، قلنا لا كورف اكس اون فونكسيون دو تي مع لاكس ديال لي زابسيس اكس. دونك اكس زيرو راني جبدتها هي 1 متر. هادي هي الطريقة تو سامبلومون. دونك ويبقى ليا في قلنا اش كيمثل ليا بالنسبة للرياضيات، راه غادي شفتها في الرياضيات كيمثل ليا هو ا. دونك في غنجبدو بنفس الطريقة، غادي نجبدو بطريقة المعامل الموجه. دونك في غادي دير هي دلتا ديال هادشي اللي عندك هنا، دلتا ديال هادشي اللي عندك هنا هي دلتا اكس على دلتا هادشي اللي عندك هنايا هو دلتا تي. دونك غنديرو دلتا تي. دونك كيفاش غادي نجبدها؟ دونك عندي هنايا هاد في قلنا كتساوي هي دلتا اكس على دلتا تي. شنو هي دلتا هي واحد الحاجه ناقص واحد الحاجه. متفقين؟ دونك ناخذ جوج لي بوين، ناخذ مثلا البوين الاول نسميه 1 وهاد البوين الثاني نسميه 2. متفقين؟ دونك يعني يعني كناخذوا جوج لي بوين، كنديروا اكس ديال البوين الاول ناقص اكس ديال البوين الثاني، اولا العكس بحال اكس ديال البوين الاول ناقص اكس ديال البوين الثاني، ولا اكس ديال البوين الثاني ناقص اكس بوين ديال الاول. متفقين؟ بحال. دونك حنايا كنولفوا ان اكس نديروا ديما اكس 2 ناقص اكس 1 راه بحال الا قلبتيهم خصك تقلب حتى لتحت. دونك غندير مثلا اكس ديال لو بوين 2 متفقين ناقص ديال اكس ديال لو بوين 1. ها هو لو بوين الاول اللي خديت من لا كورب هو هذا، ولا البوين الثاني اللي خديت من لا كورب هو هذا. اكس ديال لو بوين الثاني هو 3، واكس ديال البوين الاول هو 2. داكوغ. مقسومه على ياش على تي 2. دونك هذه هي اكس 2، هذه هي اكس 1. متفقين؟ هذه هي تي 2 كوريسبون ا اكس 2 ديال لو بوين 2، وهذه هي تي 1. دونك في التحت خاصك ضروري تكتب تي 2 عاوتاني موان تي 1.
x2 moins x1 au-dessus de moins t1 tout simplement. إلا قلبتيهم خاصك دير عاوتاني x1 moins x2 على t1 moins t2. إلا قلبتيهم خاصك تقلبتها لتحت، إلا قلبتي الفوق خاصك تقلبتها لتحت. دونك x2 شحال خرج ليا فيه خرج ليا أنا عندي فيه 3 x1 فيه 2 moins 2 وهنا عندي 20 في t2 ناقص t1. هذه هي الطريقة ديال المعامل الموجه، متفقين؟ هي دونك هي 1 sur 10 اللي هي 0.1 0.1 اش. دونك هادي بالمتر، هادشي بالمتر اللي في الفوق وهادشي بالسكوند، دونك هي تكون هي 0 في كتساوي 0.1 متر بار سكوند. رد البال الا كانت هنايا الوحده بالسنتيمتر ولا هنا بالملي سكوند خاصك تحول بطبيعه الحال. دونك ما عليناش. دونك هادي هي لا فيتاس صافي. دونك جبدنا لا فيتاس. دونك اكس غنكتبو لاكواسيون غير فينالمون هي اش هي 0.1 فوا تي بلس اكس 0. شحال لقينا فيها اكس 0؟ قلنا من هنا هي 1 متر، دونك بلس 1. دونك هذه هي الطريقه ديال ليكواسيون اورير يعني ابارتير د لا كور. دونك هادشي اللي كاين. دونك ليكواسيون اورير هادشي اللي فيها الكور، ما تخلع مع والو. حاول تعاود الفيديو تعاودو، راه ان شاء الله ما غاديش تلقى مشكل. ان شاء الله حتى نديرو لي زيكزيرسيس في ليكواسيون اورير في الموفمون ان شاء الله. دونك دابا لا بارتي اللي غتبقى ليا هي الموفمون سيركولير يونيفورم. دونك بالنسبه للموفمون سيركولير يونيفورم هو الاخر فقره عندنا في الدرس. دونك موفمون كيما شفنا مع الاول موفمون يونيفورم قلنا تراجيكتوار ريكتيلين فيتاس كونستانت. حتى هذا تراجيكتوار هنايا تكون سيركولير، تراجيكتوار تكون هنا سيركولير، ولا فيتاس غادي تكون كونستانت. لا فيتاس ديال توت لي بوين تكون كونستانت. داكوغ. غير هنا في الشكل هنايا بالنسبه للموفمون سيركولير يونيفورم رد البال على الطريقه كيفاش كنحسبوا لا فيتاس انستونطاني. دونك هنا راه ديما باش كنقولنا كما قالت لنا سلمى انه راه باش كنعرفوا ان الموفمون واش يونيفورم ولا غوطاردي ولا اكسيليري كنعتمدوا على لا فيتاس انستونطاني. داكوغ. دونك غير هو واحد الملحوظه نسيتها مهمه بزاف. توجور في موفمون يونيفورم، توجور فاش كيكون عندك موفمون يونيفورم عقل عليها يونيفورم، لا فيتاس انستونطاني كتساوي لا فيتاس موين. ديما فاش كيكون عندك موفمون يونيفورم صافي ما كنبقاوش كنهضروا على فيتاس انستونطاني فيتاس موين، راه كتكون لا فيتاس انستونطاني هي لا فيتاس موين تو سامبلومون. داكوغ. يعني واخا تحسب لا فيتاس موين مثلا اونتر جوج لي بوين مثلا من ام 0 حتى ام 2 وحسبتي لا فيتاس في ام 2 مثلا غتلقاها لا ميم فيتاس لان الموفمون راه يونيفورم لا فيتاس هي كونستانت. دونك عقل على هاد هاد لا رومارك. دونك هنايا موفمون سيركولير يونيفورم قلنا هو واحد الموفمون اللي هو سيركولير تراجيكتوار ديالو سيركولير ولا فيتاس انستونطاني راه لا ميم. لا فيتاس انستونطاني مثلا هنايا لو بوين ام 0 لو بوين ام 1 لو بوين ام 2 ام 3 هنايا يعني ما ذكرتش كيفاش كنحسبوا لا فيتاس انستونطاني في موفمون سيركولير. غادي فرصه باش تعرف كيفاش كنحسبوها. دونك لا فيتاس انستونطاني هنا راه غادي تاخذ هاد لا ديستونس هادي. دونك لا فيتاس انستونطاني ما في ام 3 غادي دير في 3 ايت ايغال هي ام 2 ام 4 كناخذوا لي بوين اللي قبل منها لي بوين اللي بعد منها على دو طو. دونك هاد لا ديستونس هنايا هاد لا ام 2 ام 3 هادي سيت اون ديستونس كيرفيلين. دونك هنايا بالنسبه للفيتاس انستونطاني يمكن لك تعتبر ان هاد المسافه هي هاد المسافه، يمكن لك تعتبرها. دونك هاد لا ديستونس كتساوي تقريبا هي ام 2 ام 4 على دو طو داكوغ. دونك هنايا في هاد لوكا تقدر تعتبر ان هاد المسافه هذه كتساوي هاد المسافه. دونك باغ كونطخ الا مثلا طلبت منك ان لا فيتاس تحسب ليا لا فيتاس موين يعني في واحد الموفمون اخر سواء يكون يونيفورم ولا ماشي يونيفورم، يعني مثلا من ام 0 حتى الام 5 مثلا من ام 0 حتى الام 5 من ام 0 حتى الام 5 يعني اش غادي دير؟ غادي تاخذ هاد المسافه كامله وتقسمها على نومبر دو طو اللي عندك. دونك عندك طو 1 2 3 4 5 طو ديفيزي على 5 طو. دونك هنايا المشكل غادي يطرح لك هنا في هاد المسافه كيفاش تحسبها. هاد ام 0 هاد المسافه هذه ماشي هي هاد المسافه. دونك هنا ميمكنش نطبقوها. دونك علاش طبقنا قبيله هاد المسافه هادي اعتبرنا كتساوي هاد المسافه لان لا دوغي قليله دونك هاد المسافه ما غاديش يكون فرق بيناتهم بزاف يعني في لا ديستونس. باغ كونطخ هنايا لا دوغي كبيره دونك هاد المسافه هادي ميمكنش تكون هي هادي بلي بتيت من هادي صغر من هادي. داكوغ. دونك اش كنديرو راسهم. دونك كنحسبوا هاد ام 0 ام 1 ام 1 ام 2 ام 2 ام 3 اكسيتيرا وكنجمعوهم. دونك ام 0 ام 5 هي ام 0 ام 1
بلس، ولا تكتب ديريكت لا ديستونس، يعني ديريكت هاد القوس M0 M1 راه كيساوي هاد لا ديستونس هادي، داكوغ، بلس M0 M2 عفوا M1 M2 بلس M2 M3 اكسيتيرا حتى M4 M5. دونك جو بونس فهمتي الطريقه. دونك هذه هي الطريقه باش كنحسبوا لا فيتاس مويان، وهذه هي الطريقه باش كنحسبوا لا فيتاس انستونطاني، يعني في لو كور دو لو موفمون، في موفمون ديال موفمون سيركولير. دونك راه كنحاول نغطي لك جميع النقط، ما يبقاش عندك مشكل ان شاء الله في الامتحان. دونك حتى اللي كساليزي غير نشوفوا حوايج اخرين. دونك هذا بالنسبه للموفمون سيركولير. بالنسبه للموفمون سيركولير يونيفورم، يعني لا فيتاس كتكون كونستانت اشاك بوين كتكون لا فيتاس كونستانت. يعني اش يعني ان لا فيتاس في ام 0 يعني في 0 كتساوي لا فيتاس في في 1 كتساوي لا فيتاس في 2 كتساوي لا فيتاس في 3 اكسيتيرا، متفقين؟ دونك و تراجيكتوار راه كيكون سيركولير. دونك من الحوايج اللي خصنا نعرفوا في هذا الموفمون سيركولير هو مثلا لا فيتاس اونغولير. لا فيتاس اونغولير السرعه الزاويه، لا فيتاس اونغولير. هاد لا فيتاس اول مره تشوفوها، كاين اللي غايديروها وكاين اللي ماغاديش يديروها. المهم الا درتوها في القسم هادي هي لا ميثود ديالها. دونك قبل ما نفهم لا فيتاس اونغولير خصني نفهم واحد اللعيبه اللي هي اش. دونك قبل ما نعرف شنو هي لا فيتاس اونغولير غادي نعرف كومون كالكولي مثلا لا لونغور ديال واحد لاغ، كيفاش نحسب مثلا الطول ديال واحد القوس. دونك عندي مثلا نفترضوا داك احمد انه كيمشي بواحد لا تراجيكتوار اللي هي سيركولير، كيمشي بواحد لا تراجيكتوار اللي هي سيركولير، داكور. شوف معايا هذا الشكل. نفترضوا ان احمد كينطلق من واحد لو بوين مثلا ا، كيمشي حتى لواحد لو بوين بي، ولكن في واحد المسار اللي هو دائري. هاد احمد نفترضوا انه ما مشاش طول لا تراجيكتوار كامل، ما مشاش لا تراجيكتوار كامل، مشى من هاد لو بوين لهاد لو بوين هذا، داكوغ. يعني قطع واحد لا ديستونس ال اللي هي سو فورم ديال لارك. دونك هاد لا ديستونس ال كتساوي هي لارك ا بي. لارك ا بي كنديروا ليه ا بي وكنديروا فوقو قوس باش نبينوا انه سي ان ارك، يعني قوس. دونك هاد ليسونس اس اللي بغينا نحسبوها خاصنا ضروري نعرفوا هاد الزاويه اللي دار احمد من ا حتى لبي سميوها الفا، ونعرفوا الغايون ديال التراجيكتوار سيركولير، نعرفوا هاد الغايون ديال التراجيكتوار سيركولير. دونك هاد لا ديستونس ال كتساوي يلاه عقل عليها توجور بحال عندنا شي فرماجه، متفقين؟ فرماجه يعني كيفاش تعرف هاد الغايون هذا وتعرف هاد الزاويه هادي. دونك ال ايتيغال هي ار فوا الفا، ار فوا الفا. دونك ال هو الطول ديال القوس، متفقين؟ لا لونغور ديال لارك. ار هي الغايون ديال التراجيكتوار سيركولير، لان المسار لو انه كمل غادي يكون سيركولير. و الفا هي الزاويه اللي دار احمد، يعني اونتر مثلا او ا و او بي. دونك هنا خصك ترتب الوحدات. هاد ال راه بالمتر، الغايون تا هو بالمتر مسافه، وهذه ضروري خصها تكون بالراديان، ما تكونش بالدرجه، تكون بالراديان، لان ما كنخدموش بالدرجه. الزاويه اللي كانت بوحدها ما كتكونش بالدرجه. ما يمكنش تضرب مثلا ديستونس ار في درجه مثلا في 60 درجه، خطا. كايناش في الفيزيك ولا في الرياضيات. دونك كنخدموا بالراديان. الراديان يمكن لك تضرب مثلا هاد 60 مثلا بغيتي بتحولها راديان 60 درجه، بتحولها راديان، عقل عليها. ها كنضربو في بي، كنقسمو على 180 على 180، او لا تقدر تضرب مثلا في دو بي وتقسم على 360 بحال. دونك انا كتعجبني هذه ساهله، علاش غادي نضرب انا في دو بي ونقسم على 360؟ دونك اما نضرب 60 باش نحولها راديان في بي على 180، اولا تحولها بالاله حاسبه، متفقين؟ تحولها بالاله حاسبه، كاينه الطريقه ديالها. دونك هذه لا لونغور ديال لارك، الا بغيتي الطول ديال واحد لارك، متفقين؟ دونك بالنسبه لنا الطول ديال لارك هو ال كيساوي هو ار فوا الفا، متفقين؟ هو ار هو الغيون فوا الفا. دونك افترض انت مثلا بغيتي تحسب غير البيريمتر، عقلتي على البيريمتر المحيط ديال دائره. كيفاش كتحسبوا ديال الدائره؟ كنرمزوا بي. اش كيساوي هو ار، وشحال الزاويه عندك باش دير دوره كامله؟ شحال هي بي؟ عفوا هي دو بي. دونك البيريمتر كنا كنرمزوا ليه في الابتدائي، كنديروا ليه هو دو بي ار. عقلتوا عليها؟ هو راه جات مع هاد الغولاسيون هادي، داكوغ. دونك الزاويه باش يعني تحسب الدوره كامله، لو ان مثلا احمد دار دوره كامله، متفقين؟ ان تو كومبلي، راه هذيك الفا غادي تكون هي جوج بي، متفقين؟ هي دو بي 360 درجه، متفقين؟ دو بي هي 360 درجه، و بي كتساوي 180 درجه، داكوغ. دونك حنا هاد العلاقه خدامه لاي مسافه واي زاويه، متفقين؟ دونك العلاقه دابا اللي جايه هي لا فيتاس اونغولير. الفا كتساوي الفا على دلتا تي، متفقين؟ شنو هي هاد لا فيتاس اونغولير؟ لا فيتاس اونغولير يعني السرعه الزاويه
هي السرعه باش كيدور الجسم، هي لا فيتاس باش كيدور ليا الجسم. دابا احمد كينتقل ليا مثلا من ا حتى بي ولا كيدور في هذا التراجيكتوار، السرعه باش كيتحرك ليا على المسار تقدر تكون هي 5 متر بار سكوند، تقدر تكون هي 5 متر بار سكوند. داكوغ. دونك دونك هو كيقطع ليا واحد العدد الامتار في الثانيه. فاش كنقول ان احمد كيمشي ليا على لا تراجيكتوار بلا فيتاس مثلا 5 متر بار سكوند، 5 متر بار سكوند، يعني انه كيقطع ليا في شاك سكوند، في كل سكوند كيقطع ليا 5 متر، في كل سكوند كيقطع ليا 5 متر. هادشي اللي كتعني هاد لا فالور هادي، كل سكوند كل ثانيه كيقطع ليا 5 متر. داكوغ. دونك هادي لا فيتاس 5 متر بار سكوند. هاد لا فيتاس اونغولار شنو هي الوحده ديالها؟ هي الراديان على السكوند، الراديان على السكوند، المده هي زاويه على مده زمنيه. يعني هنايا ما كنتعاملوش بالمسافه، كنتعاملوا بالزاويه. يعني كنقولوا يعني احمد شحال قطع ليا من زاويه او شحال كسح ليا من زاويه، كومبيان دونغل الى بالايي دون اون سول سكوند. متفقين؟ شنو هي الزاويه اللي كيكسح اللي كيبالاي؟ يعني الزاويه احمد فاش كيتحرك هاد الزاويه شنو كدير؟ كيكسح واحد لونغل غادي وكتكبر غادي وكتكبر غادي وكتكبر. ولكن اللي كيهمنا بشحال من زاويه هو كيكسح، كنقولوا كيكسح في الثانيه، بالعربيه كنقولوا كيكسح، بالفرنسيه كنقولوا البالاي. يعني مثلا الا كانت اوميغا كتساوي هي مثلا 3 غاديان بار سكوند، 3 غاديان بار سكوند، غادي نقولوا ان احمد كل ثانيه كيكسح ليا واحد الزاويه 3 غاديان، كل ثانيه هو قطع ليا 3 غاديان. في الثانيه الاولى، الثانيه الثانيه قطع ليا 3 غاديان، الثانيه الثالثه قطع ليا 3 غاديان، اكسيتيرا. كل ثانيه الزاويه اللي كيدوز عليها هي 3 غاديان. دونك العلاقه ديالها باش تعرفها نتايا، غتشوف مثلا هنايا فاش ننتقل من ا حتى ل غتشوف هاد الزاويه قلنا هي 60 مثلا درجه، غتشوف المده الزمنيه اللي استغرقها باش يقطع هاد 60 درجه. دونك الف اوميغا كتسمى اوميغا هاد الفيتاس، دونك هي 60 درجه. قلنا غادي نضربوها في بي ونقسموها على 180. والمده الزمنيه نفترضوا مثلا اللي دار باش يكسح ديك الزاويه ديال 60 درجه، نفترضوا مثلا هي 10 سكوند. دونك غادي دير 60 مضروبه في بي على 180 مقسومه على 10 على 10 سكوند. داكوغ. دونك هادي هي العمليه، وتخرج لك لا فيتاس يعني بالغاديان بار سكوند تو سامبلومون. و بي راه كدير شيفت بي، شيفت البوطون شيفت بي. دونك هذه هي العلاقه الاولى ديال الفيتاس اونغولير. متفقين؟ دونك العلاقه الثانيه كاينه واحد العلاقه اللي كتربط بين لا فيتاس لينيير ولا فيتاس اونغولير. قلنا لا فيتاس لينيير هي اللي كيقطع احمد، يعني هي اللي كنعرفوا ديما، هذه هي لا فيتاس اللي كنعرفهم يعني من الكاتريام. يعني كنشوفوا شحال من متر قطعنا في الثانيه، هذه كنشوفوا شحال من زاويه شحال من غاديان قطعنا من الثانيه. ما كنخدموش بالدرجه، كنخدموا بالغاديان. دونك كاينه واحد العلاقه بيناتهم اونتر لا فيتاس لينيير اللي قلنا بالمتر بار سكوند و لا فيتاس اونغولير. متفقين؟ هاد لا فيتاس لينيير كتساوي هي الغايون فوا اوميغا، في كتساوي هي ار فوا اوميغا. متفقين؟ هذا بالمتر وهذه بالغاديان بار سكوند. يعني الا عندك مثلا لا فيتاس لينيير يمكن لك تحسب اوميغا، ولا عندك اوميغا يمكن لك تحسب في. يعني يكفي تكون كتعرف الغايون. متفقين؟ يكفي انك تكون كتعرف الغايون. داكوغ. دونك هاد لا فيتاس لينيير ولا فيتاس اونغولير مرتبطين بهاد لا ريلاسيون مهمه بزاف. دونك لا دغنيير بارتي اللي غادي نشوفو في هاد الكور هي لا بيريود لا فريكونس. لا بيريود هي اش؟ لا بيريود هي لو نومبر، هي لا دوغي نيسيسير. شفتو في الدرس لا دوغي نيسيسير pour faire un tour complet. La période هي c'est une durée، مدة زمنية. La durée nécessaire مثلا que fait un corps pour faire un tour complet، باش يدير دورة كاملة. دونك غادي واحد الجسم باش ينطلق من واحد النقطة أ ويعاود يرجع للنقطة أ، هذيك المدة الزمنية بدا من لحظة تي كتساوي صفر ورجع للنقطة أ، المدة الزمنية استغرق من تي كتساوي صفر ورجع للنقطة أ، كتسمى تي كنسميوها حنا واحد السمية كنسميوها لا بيريود. متفقين؟ كنسميوها لا بيريود في الفيزيك. دونك هي لا دوغي نيسيسير هي المدة الزمنية اللازمة لإنجاز دورة كاملة، إنجاز دورة واحدة أو دورة كاملة. متفقين؟ كتساوي تي. واش كتساوي؟ عندها واحد العلاقة خاصة بها، كتساوي هي دو بي على أوميغا، دو بي على أوميغا. دونك أوميغا اللي شفنا قبيلة لا فيتاس أونغولير اللي شفنا قبيلة كنحسبها هي بالزاوية اللي كسح الجسم على دلتا تي. متفقين؟ كنحسبها بهاد العلاقة هادي. داكوغ. دونك هاد اوميغا لا فيتاس اونغولير اللي قلنا بالغاديان بار سكوند، الا بغيتي تعرف التي يمكن لك تطبق جوست دير دو بي مقسومة على اوميغا، يكفي تكون عندك اوميغا تلقى تي. دونك لا بيريود هي المدة الزمنية بوغ فيغ غير دورة واحدة، ديك المدة اللي استغرقتي كتسمى اون بيريود.
دونك وكاين لا بيريود وكاين لا فريكونس. لا فريكونس شنو هو؟ لا فريكونس هو نومبر دو تور، هو عدد الدورات في الثانية الواحدة. نومبر دو تور dans une seule seconde، dans une seule seconde هو النومبر، هو عدد الدورات في ثانية واحدة. نومبر دو تور اللي كدير يعني في ثانية واحدة، متفقين؟ دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديالك، خصك تكون حافظ هاد لي ديفينيسيون بجوج. دونك لا فريكونس كنرمزو ليه باف، متفقين؟ دونك اش قلنا؟ هادي تي الوحدة ديالها هي السكوند لأنها سيت اون دوغي، وهذا لا فريكونس كنرمزو ليه باف الوحدة ديالو هي الهرتز. الهرتز كتسمعوها في الراديو، متفقين؟ كتسمعوا التردد ديال الراديو مثلا بالهرتز. دونك هي اف العلاقه ديالو هو ان سيغ تي كيساوي هو لانفيرس ديال لا بيريود، متفقين؟ هو لانفيرس ديال لا بيريود. بويسك لا بيريود كتساوي دو بي على اوميغا، هو غادي يكون كيساوي اوميغا على دو بي المقلوب ديالها. دونك هادي هي العلاقه ديال لا فريكونس. دونك راه زعما سي فاسيل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دونك هذا هو الكور ديال لو موفمون، متفقين؟ دونك غير واحد المساعده اخيره. دونك هي بالنسبه مثلا في التمارين اللي عطاوك مثلا موفمون سيركولير، غتقدر تحسب لا فيتيس مثلا لينيير ب 1 بوين كيما الطريقه اللي قلنا في الاول لا فيديو. يقول لك في الوسط ديال لا فيديو، دونك تحسب مثلا لا فيتيس لينيير اذا كان عندك موفمون هاد لا بيريود لا فريكونس راه كنستخدمو جوست في الموفمون يونيفورم تو سامبلومون. ديما هاد لا بيريود لا فريكونس كيكونوا في موفمون سيركولير يونيفورم، في موفمون سيركولير يونيفورم. دونك الا بديت تحسب اوميغا راه يمكن لك تستخدم هاد العلاقه في كتساوي هي ار فوا اوميغا. من هاد العلاقه راه اوميغا كتساوي هي في سيغ ار، ار غتمشي للجهه الاخرى يعني غتنزل لتحت تولي هي في سيغ ار. في كيفاش غادي نحسبها؟ دونك غادي نحسبها بالعلاقه اللي قلت لكم، غادي نديرو لا فيتاس انستونطاني اونتر جوج لي بوين وناخدو هاد المسافه ونقسموها على دو طون. دونك ها انت حسبتي لا فيتاس لينيير وتقسمها على لو غايون ديال لا تراجيكتوار. الغايون ديال لا تراجيكتوار غادي يعطيه لك لو ستاد بالسنتيمتر وانت تحولو للمتر. دونك هادشي اللي كان في هاد الدرس. دونك ان شاء الله غادي نحاولوا اونطاميو دي زيكزيرسيس في الكور الجاي، داكوغ؟ يعني في هاد لو كور عفوا. دونك بقاو ديما توجور يعني ديروا يعني زر الجرس، ضغطوا على زر الجرس، لا سوا في الانستغرام ولا سوا يعني في يوتيوب، باش دائما اي فيديو يوصلكم نتوما الاولين وتفاعلوا مع لا فيديو. داكوغ؟ دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ا بيانتو مي زيليف ديال ترون كومان. نتمنى لكم يعني في التوفيق امتحان ديال الموفمون. بون كوراج.